عد ولك ابن بلعت ام العير، ولك انت الملقب لنفسك الزعيم السري، ولك اخ الحيوانة، ولك اري دائما طابع على كسمك مثل الاوشام، نايج اختك لك السقط هشام، اضرب اختك يا اخ المنيوكو انا على كسمك ابد ما الا، اضرب اختك يا اخ المنيوكو ابديها بحرف اللام، اختك الشرموطة على الزب سارة مثل هذا اللي يسمونها ابو همام، انا يشمك يا ابن الكعبة بنص الحمام، اختك الشرموطة سهرانة على زب وشفتها بالمنام، انا يشمك يا ابن الكعبة حط بكسغة عرضك هذا يسمونه عطر البوسام، والله لعنيك عيون اختك يا اخ المنيوكو بنص الفستان، اشلح اختك الشرموطة الفستان، اختك الشرموطة تنتاج على زب مثل هذا يسمونه غسان، والله لعنيك امك اللي اسمها سهام، اربط كسة لاختك يا اخ المنيوكو على كيش الداري بالسيام، والله لعنيك امك يا ابن الكعبة بعير هذا يسمونه بحر القضيبان، اختك الشرموطة على الزب وانت يا شردان، يلعن طيزة لك السخت عرضك على كسخة اوجلان، اضرب اختك يا اخ المنيوكو حتى بالنعال، انت كلك مبلعت عارف رخ من ضربات زب اللي اختك انت واخت احتلال، العن عرضك ولك اخ المنيوكا، ولك زعيم السوري والله لاشمط عرضك يا اخ المنيوكا، اذا اسمعك تقمز على واحد داري لاشمط لك نساء راد بالاجمع يا اخ القحبه، يلعن عرضك وعرضها لك براسي لزب يا اخ المنيوكا، على كسرة عرضك ولك اقلام، اللعن ابوك لابو هذا اللي يسمونه غنام، ابن بلعت الحال انت كلك فرق من بصمات شردان اخ الحيوانه، يلعن عرضها لك اخ القحبه، زعيم السوري والله لاشمط لك نساء لك راجع اخ المنيوكا، والله لاشمط.